فقط اللون الذهبي. نصيحة واحدة أخرى نمدها لكم، هو بعد ما تذوبوا الزبدة أو المارغرين مع العسل وحلوة الترك يكونوا بيان سور سخونين، ضربوهم بالباتور. معليش ميم الا ما ضربتوهمش وهما سخونين، خلوهم كي يولوا شويه دافيين، ضربوهم مليح بالباتور ولا بالفوي، يعني بالخلاط اليدوي ولا الخلاط الكهربائي. ضربوهم مليح حتى تولي شغل كريمه، يولي القوام تاعها كريمي. الخليط هذا نخلوه دايما حتى يولي دافي، ما تستعملوهش وهو سخون. باش تبداو تضيفوا عليه السميد، يعني باش نبداو نضيفوا سميد نخلو الخليط تاعنا حتى يولي لنا دافي، يعني يبدا يبرد شويه، من بعد نضيفوا السميد. كي تضيفوا سميد ما تكتروش بزاف، خلوها